11 بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من BBC وفيها: الرئيس العراقي يكلف رئيس جهاز المخابرات مصطفى الكاظمي بتشكيل الحكومة بعد اعتذار عدنان الزرفي. رئيس الوزراء الإيطالي يقول إن الاتحاد الأوروبي معرض للانهيار ما لم يتحرك بشكل حاسم لمساعدة الدول الأكثر تضرراً من تفشي وباء كورونا. رئيس الوزراء الإسباني يقول إن بلاده في طريقها للسيطرة على تفشي وباء كورونا، مشيداً بجهود حكومته في التعامل مع الوباء. الكرملين يعلن رغبة بلاده بالمشاركة في جهود ضبط أسعار النفط قبل اجتماع في فيينا. ال11 بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من BBC وفيها: الرئيس العراقي يكلف رئيس جهاز المخابرات مصطفى الكاظمي بتشكيل الحكومة بعد اعتذار عدنان الزرفي. رئيس الوزراء الإيطالي يقول إن الاتحاد الأوروبي معرض للانهيار ما لم يتحرك بشكل حاسم لمساعدة الدول الأكثر تضرراً من تفشي وباء كورونا. رئيس الوزراء الإسباني يقول إن بلاده في طريقها للسيطرة على تفشي وباء كورونا، مشيداً بجهود حكومته في التعامل مع الوباء. الكرملين يعلن رغبة بلاده بالمشاركة في جهود ضبط أسعار النفط قبل اجتماع في فيينا.